السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة يوم المصيف العالمي وكتبنا على البحر مطبخ جوجي، وقلت اوريكم النهاردة كان يوم ازاي، وكان طريقي في المصيف كان حلو جدا. كل سنة وانتم طيبين واجازة سعيدة عليكم وعلينا يا رب. وحبيت النهاردة اعرفكم اللي انا في المصيف. كل سنة وانتم طيبين حبايب قلبي.
كده اقدر اقول لكم اجازه كانت جميله وحلوه معاكم. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.